everyone, how are you? This is teacher Rahma. I am going to talk today about the pronunciation of the final ed in the English word. Okay? The pronunciation of final ed يعني نطق الed في آخر الكلمة. لاحظوا جانب الصورة الأيمن. The pronunciation of words ending in ed depends on the final consonant sound. نطق نهاية الكلمة ed يعتمد على الصوت المنطوق في آخر الكلمة. لاحظوا صوت الحرف المنطوق في آخر الكلمة وليس ليس حرف الكلمة الأخير بل الصوت المنطوق. مثلا قد تنتهي الكلمة بفاول لكن نطق الصوت الأخير ليس فاول بل consonant. إذن هنا نقول أن the pronunciation of words ending in ed depends on the final consonant sound. يعني يعتمد نطق الكلمات على نهايات نطق صوت الكلمة في الأخير. There are three ways to pronounce ed at the end of a word. هنالك 3 طرق لنطق ed في نهاية الكلمة. In English في اللغة الإنجليزية إما id أو ت أو د. لاحظوا مع الأمثلة ستفهمون كل شيء. إذن سنمر إلى الجهة اليسرى في أعلى الشاشة. لاحظوا id عندما تنتهي الكلمة بصوت حرف ت أو د. لاحظوا want هي تنتهي بت. need هي تنتهي بد. إذن فالإيدي عندما نحول الكلمة مثلا إلى adjective أو عندما نحولها إلى لنقل فعل في الماضي طبعا بوضع الإيدي فتصبح نطق الإيدي الأخيرة id. wanted needed. إذن عندما تنتهي الكلمة بالت والد فإننا ننطقها id wanted و needed. عندما تنتهي الكلمة بالحروف التي سيتم نطقها الآن تنطق الكلمة في نهايتها ت. لاحظوا help تنتهي بالبي. إذن ت helped ليس helped بل helped. ك looked. ف sniffed. gh عندما تنطق ف طبعا الgh في نهاية الكلمة في اللغة الإنجليزية إما تكون صامتة أو تنطق ف. إذن هنا طبعا gh laughed laughed ليس laughed أو laughed بل laughed. إذن sh والتي هي الش باللغة الإنجليزية washed ليس washed أو washed بل washed. ch والتي هي تش بالإنجليزية watched طبعا washed يغسل أو غسل في الماضي watched شاهد في الماضي. ss عندما تنتهي الكلمة أيضا بالss أو الدبل s فتنطق نهايتها ed ت. إذن kissed وليس kissed بل kissed. عندما تنتهي بالس danced ليس danced بل danced. عندما تنتهي بالx fixed وليس fixed. إذن عندما تنتهي الكلمة بالp k f gh sh ch ss c و x طبعا ليس الحرف بل الصوت. إذن فهو الفاينل ed خاصتها ينطق ت مثل helped looked sniffed laughed watched. لاحظتم هنا قد ارتكبت خطأ ليس watched بل watched. watched kissed danced fixed. الآن نمر للجزء الأخير والذي هو نطق الإيدي كد د.
عندما تنتهي الكلمة بالحروف التالية L, N, R, G, V, S, Z, B, M. عندما تنتهي بصوت الحروف التي سبق وذكرتها L, N, R, G, V, S, Z, B, M فإن الفاينل ED خاصتها ينطق د. أوكي؟ ليس ED وليس ت بل ينطق د. أوكي؟ مثل الأمثلة هنا cold, cleaned, offered, damaged, loved, used, amazed, wrapped, claimed. أوكي؟ لاحظتم إذن هنا. إذن عندما تنتهي الكلمة بصوت T أو D فإن آخرها ED ينطق إيد. عندما تنتهي الكلمة بصوت الحروف P, K, F, G, H الذي هو ف و SH الذي هو ش و CH الذي هو تش و S و C والX فإن الإيد آخرها ينطق ت. أما عن نطقه كد فعندما تنتهي الكلمة بصوت الحروف التالية L, N, R, G, V, S, Z, B, M. أوكي؟ إذن هنا انتهينا من شرح نطق الكلمات الأخير إيدي خاصتها إما إد أو ت أو د. لاحظوا هنا في نهاية الصورة لديكم words that end in a vowel sound use the d. عندما نجد كلمات في اللغة الإنجليزية آخر صوت فيها هو لنقل vowel. The pronunciation of the final ED يعني نطق الفاينل ED فيها يكون د. أوكي؟ مثلا لاحظوا followed نضع الED وتنتهي بالW وهي حرف ثابت يعني consonant. مع هذا هي لا تنطق و، ليس followed وليس followed وليس followed بل followed. إذن هي د. لاحظتم enjoyed نفس الأمر هي د. played هي د. tried هي د أيضا. continued طبعا د. هنا تصنف هذه الكلمات مع نطق الفاينل ED كد. أوكي؟ لماذا؟ لأنها تنتهي بصوت vowel. follow تنتهي ب O. enjoy تنتهي ب O. play تنتهي ب A. tried تنتهي ب I. continue تنتهي ب U. لاحظتم؟ إذن هذا هو كل شيء فيما يخص درس the pronunciation of ED أو of the final ED.